السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي القناة تاعنا. اليوم عندنا طريقة عمل vidange بالفلتر. باش نحتاجو مفتاح هذا يحل carter، نحتاجو l'arrache تاع الفلتر، جبنا فلتر جديد، نحتاجو هذه باش نفرغو فيها الزيت. donc واش نديرو، نمشيو للسيارة نحلو ال carter نخلو الزيت يهبط. اذا حلينا boulon تاع carter نخلو الزيت تاعنا يهبط غاية، نحلو له ال bouchon من فوق نضغط اكثر، ال bouchon نبداو على jauge تاعنا نخلوها تسيل، كي تسيل مليح نعاودو نركبو ال bouchon ونروحو للفلتر نكريوه. ال carter تاعنا راه مزير، دوك مبقاش فيه تا الزيت يكثر. دروك نحو الفلتر. نركبو l'arrache تاعنا. من بعد ما كان مزير نخيوه غير هكا، نجبدو الفلتر تاعنا. هذا هو الفلتر تاعنا، شوفو ال placement تاعه يسير شوية تاع الزيت بصح معليش. المر هذا خادم 3 vidanges الله يبارك. دوك نركبو الفلتر الجديد من بعد نكبو الزيت تاعنا. اذا نشوفو هذا هو الفلتر تاعنا، نديوه لل emplacement تاعه. الحق غادي نزيروه ب l'arrache، غادي نديرو نعمرو الزيت تاعنا. اذا بعد ما ركبنا الفلتر تاعنا نديرو محبن نعمرو الزيت. نديرو محبن ونعمرو الزيت. نشوفو قرعة نكسوها باه نكبو بها الزيت. دروك نحو الفلتر. نركبو l'arrache تاعنا. من بعد ما كان مزير نخيوه غير هكا، نجبدو الفلتر تاعنا. هذا هو الفلتر تاعنا، شوفو ال placement تاعه يسير شوية تاع الزيت بصح معليش. المر هذا خادم 3 vidanges الله يبارك. دوك نركبو الفلتر الجديد من بعد نكبو الزيت تاعنا. اذا نشوفو هذا هو الفلتر تاعنا، نديوه لل emplacement تاعه. الحق غادي نزيروه ب l'arrache، غادي نديرو نعمرو الزيت تاعنا. اذا بعد ما ركبنا الفلتر تاعنا نديرو محبن نعمرو الزيت. نديرو محبن ونعمرو الزيت. نشوفو قرعة نكسوها باه نكبو بها الزيت. اذا دروك نكبو الزيت. هادي 3.5. بسم الله. بعد نزيدوها زوج parce que هي ترفد. موتور هذا 1.4 يرفد 3.5 بالفيتر تاع الزيت. حنا درنا un filtre جديد، يعني اي واحد يقدر يبدل ال vidange وحده بلا ما تمشي عند mécanicien ولا عند اي عربي. هكا خليها تختار مليح على خاطر الزيت ثقيلة. هذاك شوية تاع الزيت تما ماشي حاجة. نزيدو نكبو القرعة الزوجة نجيبوها هذيك اللي راها لي تاع الجيطرو، القرعة الزوجة نكبو فيها. بعد كي نوضوها نعاود نطفوها ونخلو الزيت يركح باش نقلبو le défaut d'huile تاعنا نيشان. هاكا هاكا تصير. وهاد تسير تختار. من بعد كي تنوض تقبل ال niveau تاع ال huile. خليها تكتر. بعد نمسحو la jauge تاعنا ونشوفو وين الزيت طلع. عاود نوضو السيارة ونطفوها باش نقلبو ال niveau d'huile تاعنا نيشان. اذا نزيدو كيما قلت نوضو باش نقلبو ال niveau تاع ال huile تاعنا نيشان. نوضو غادي اللامبة تاع الزيت تطول شوية باش تطفى. طفات اللمبة تاعنا normal، ال graissage تاعنا راه عادي. باش نديرو ندخلو السيارة للكراج نخلو الزيت يركح والفيتر يكون تعمر. باش نقلبو ال niveau تاعنا نبدلو هادي البلاكة تاع ال vidange، انا دايما نديرها هنا نقلبها نديرو وحدة جديدة ونصلحو في السيارة.